السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في اثاث ثقة. اثاث ثقة تلقاو عندنا غير جديد. بعد ما جبنا لكم ال chambre تاع 10 ملايين و11 مليون، اليوم جبنا لكم ال chambre هذه Barbès 2 ودرنا لها السعر تاعها ب 8 ملايين و800 برك. فيها 2 متر 40 العليا تاعها، فيها 2 متر 10، فيها 3 portes coulissantes. وخاوتي دائما حنا نهضروا ونقول لكم على la finition. La finition ماذا بينا، حنا قلنا لكم ونعاودها، ماذا بينا تجوا لعندنا ان شاء الله وتشوفوا la finition. هاي ديك la finition. نبداو بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى درنا لها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نديروا لها 5 طبقات. تلفت خيرك، يلا نعاودوا نولوا الوسط تاعنا. La garde-robe تاعها هايديك bien propre. ال côté هنا فيه 60 على جال les costumes les tailleurs هنا باش ما يتكلفوش les pôles تاعو. نعاودو نولوا la garde-robe تاعها، درنا لها زجاج ب l'incision، حاجة fort. الباب ال troisième كذا ومثليه، 4 les étagères وتولي 5 طبقات. خاوتي خواتاتي، هاي les tables de nuit تاعها même design. واش تشوف في les tables de nuit تشوف في الباب تاعها، تشوف في la coiffeuse. يخرج الفوق تاعها capitonné بال antitache، l'encadrement تاعو كاع bois rouge. نعاودو نقولو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها هاي خدمناها style L، درنا لها 4 tiroirs. بسم الله، 1 2 3 4. L'encadrement تاعو كذا ومثله كاع بال bois rouge. La finition خاوتي هاي ليكم bien fini bien propre، حاجة من نوع الرفيع. خاوتي خواتاتي، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.